السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم رشيد أبو زيد وسلسلة حلقات متتابعة إن شاء الله عن أصل الكلام. هو الكلام له أصل؟ أكيد. أنا أتحدث عن الجذر يعني الأساس بتاع الكلمة دي إيه؟ قلت لك قبل كده إن الكلمات عبارة عن أو مخرجها الصوتي لازم تعبر عن مدلول المخرج الصوتي ده بيعبر لك عن مدلول معين أو فعل معين للشيء ده. أختصر لك بسرعة، أنا هدخل لك في المضمون على طول، هديك أمثلة عن الكلمات دي وهخليك إن شاء الله تقتنع بالعقل، مش بالعافية ولا بالخناق ولا نمسك في جب بعضينا زي ما نقول عندنا في الصعيد. مثال كلمة أنف، يا ترى جت منين؟ اوعى تقول لي أنف من الأنفة، أنوفة، يأنف، مأنوفة. مفيش الكلام ده في علم اللغة أو علم الكلام. علم اللغة ممكن، اللغة من اللغو، لكن ده علم الكلام مفيش الكلام ده. فيه معنى الأنف دي أطلق عليها ذلك المسمى بها فعل معين كان ينطق قديما بالمخرج الصوتي ده، أنف. طيب ما ندخل في الموضوع على طول. أصل الكلام أنف. عايزين نعرف إيه معنى أنف، إيه الخصائص بتاعت الأنف اللي هنا. الأنف هي عبارة عن مخرج لشيء محبوس، جسمك كله محبوس، به مخارج معينة بتطلع منها الأشياء، بتخرج منها الأشياء، فتحات معروفة لنا كلنا، من ضمن الفتحات دي الأنف. عشان كده أطلقوا عليها أنف، يعني أنف خاص بالموضوع ده. طب ما تيجي نكتبها ونشوف كيف كانت تكتب وإيه المنطوق، هل هو والمعنى إيه. أنف بتكتب هكذا في علم الكلمة القديم، في الخط المصري القديم، لكن معناها في علم الكلمة القديم في كله. ممكن تلقاها في الخط السرياني، ممكن تلقاها في الخط السرياني هو الأرامي، ممكن تلقاها في الخط المسماري، تلقاها في أي خط من الخطوط، لكن الخط هيختلف. في الخط العربي كده، طب في الخط المصري القديم كده، أدي الآ دي سعافة النخيل، هنا معانا السمك البلطي، سمكة ايه؟ البلطي. سمكة البلطي في الخط المصري القديم بتنطق، ناقصة غير دي عشان بس تبقى واقعية شوية كده، وادي النون وادي الفاء. سمكة البلطي وحديها بتنطق ان، عشان بس تفهم ونتعلم مع بعض. دي ا او اي، الاتنين واحد بتنطق كلهجة. هنا دي نون ودي ف، تصبح أنف. ما معنى أنف في علم الكلمة القديم؟ أنف معناه تدفق. هو إفراغ الخارج من. بالمجمل العام هو تدفق شيء من شيء محبوس داخليا، يسمى أنف. ده في علم الكلمة القديم. هل المنطقة دي ما فيهاش الفعل ده؟ أنف. روح لمعنى أنف في قاموس المعاني ودور عليها. أنف من الأذى أو التقزز. طب ايه العلاقة بين دي؟ يعني بتشم الأذى؟ طب ما هي بتشم الروائح الطيبة. لو على الشم فقط، الأنف هنا بتخرج حاجتين عندك، بيخرج منها الهواء، هي إفراغ أو تدفق الهواء، منطقة تدفق أو إفراغ الهواء اللي هو الزفير. هي منطقة تدفق أو إخراج المادة المخاطية اللي هو السائل المخاطي اللي بيطلع منك من الفم، في منطقة تدفق شيء معين، وده الفم. إيه المخصص بتاعها؟ طبعا مش هديك أنا رمز أنف، أنا أتحدث عن فعل. المخصص بتاعها شيء عامل كده، وهو عبارة عن زي الفم، شيء زي الفم كده، وطالع منه شيء بيتدفق كده، ده زي الفم، ما يطلق عليه الفم. هو بيقول لك فيه مادة هنا محبوسة وهنا شيء طالع منها كده طالع، ده يسمى أنف. وليها كتابة أخرى برضو تطلق عليها أنفو أو أنف، وبرضو مخصصها شيء محبوس جوا شيء ومطلوب إنه يتدفق أو يطلع منه. بتكتب هكذا في مرة أخرى بصورة أخرى كده. لو رحت للقاموس، أدي الآ وأدي سمكة البلطي اللي بتنطق آن،
سمكة البلطي تنطق آن، وأدي الفاء الحية المقرنة تنطق ف، يبقى دي آن ف. وهنا في فرخ السمان دي لها منطوق صوتي آخر، لهجة أخرى، دي واو أو ضمة. هكتبها لك دلوقتي. المخصص عبارة عن إيه؟ عبارة عن شيء عامل كده، ده زي الرأس كده، وعاء كده مكفول وله ودنين، مش رأس، وشيء مكفول له ودنين وتحتيه علامة جمع، ده يسمى أنفو أو أنفو. الأنفو برضو تدفق، إفراغ، الخارج أو الخارج من، هو نفس المعنى وهو نفس المنطوق. ده أصل كلمة أنف. هل الكلام اللي قلته لك ده مقنع ولا مش مقنع؟ لو مش مقنع اسقط لي ما اللي هو موجود في القاموس على كلمة، على الأنف أو الفعل اللي موجود في الأنف بس بصفة عامة. الأنف هو صفتها الأساسية حتى تشريحيا كده، تشريحيا وصفها تشريحيا في الطب أنها منفذ الجسم للخارج. هي منفذ الجسم للخارج. الجسم بيتعامل مع وصل خارجي عن طريق الأنف، من ضمنهم الأنف، فهو بيخرج الأشياء أو يدخل الأشياء، والغالب هو بيخرج الأشياء. يعني النفس أنا ممكن أخده من هنا، لكن هنا دي أساسها إخراج المخاط من الجسم والهواء اللي هو الزفير من الجسم، أو أخذ منها الشهيق. فمنطقة تدفق هي منطقة إفراغ، هي منطقة خروج شيء للخارج، منطقة تصريف، منطقة تصريف للخارج. ده المعنى ده بتاع الكلمة دي. شفتوا جمال الخط المصري القديم؟ خدم البشرية ولا ضرها؟ ده البقية تأتي، لسه هنشوف. ليه احنا سمينا على الوجه وجه؟ ليه أطلقنا على اليد يد؟ ليه الذراع ذراع أو عضد عضد؟ ليه سمينا الأذن أذن أو في اللهجة المصرية ودن؟ ليه سمينا الدجن دجن أو دقن أو ذقن؟ اللهجات دي كلها. ليه سمينا الشعر شعر؟ ليه أطلقنا عليه كده؟ اوعى تقول لي الأسماء لا تعرف. أنا آسف، أنت حر. عندي بفضل الخالق في علم الكلمة اللي عرفته في الخط المصري القديم جميع الأسماء تعرف، لأن الخالق أوجدها كده وعلم آدم الأسماء عشان تعرف. عرفوا بالأشياء عن طريق الأسماء، عرفوا الأشياء عن طريق الأسماء. فأوعى تقول لي زي ما بيقولوا في علم الكلام أن الأسماء لا تعرف. طمة كبرى. انتظر الفيديو اللي جاي إن شاء الله عن كلمة أخرى وأصل الكلام. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.